يما دقوا علي شركة، مكالمة كلش مهمة، ابد لا تحجين. تمام؟ تمام يما، ما احكي. الو. خليني اروح الشقة ويا امي واقول لها ضاعت لك فلوس، لقيت فلوس بالحوش، منو ضايع له؟ يما ضاعت لك فلوس؟ اي ولك مالاتي من ساعة ادور علي ما لقيتها. زين يما ايش قد فلوسك ضاعت لك بلا زحمة؟ ما ادري ما حسبتهن، زغلول وطاني اياهن، مو صحيح زغلول؟ اي صحيح، انا انطيتك كان خليتيني بجيبك ما حسبتيني انا اشهد. صارت صدق، هاي خليني اقولها. يما شاقه وياك، هاي فلوسي عليه، وهاي الفلوس اللي عندك مالات، واذا ما تعطيني انا اتبرى منك. ارتاحيت يمك ما شاقه بالفلوس؟ لك احكي، وين كنت من الصبح لحد هسه طالع؟ احكي. خلنا اسوي روحي اشرب مي وغصيت. بابا بس توقف، خلنا اشرب مي وافهمك. ولك عليه وغاص عليه، ودور ظهرك، دور ظهرك. ها ولك عليه، شلون صرت هسه؟ اخ ابويا ظهري، بالعباس لو عايفني ميت ولا هذا الطق كله.